السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجع لكم بفيديو جديد. اليوم فيديونا شلون تحصلون على 600 شدة مجانا. انا راح اعطيكم بيدي 600 شدة، هو بس اريد منكم حالة واحدة. تريدون 600 شدة، راح اسوي. اول شي تاخذون ال ID، تاخذون هذا ال ID، هذا ال ID، تعطوني شعبيات اكثر، تعطوني شعبيات. بس هذول معطيني شعبيات، هو معطيني 30. هذا قدام عيونكم، هذا ID، روحوا خذوه، قولوا هل حسام طاك 600 شدة؟ شوفوا هذا، حط على صورته، اعطينا search. تم النسخ، انطيناها هي. هسه وصلنا 600 شدة. لا تدون 600 شدة، اخذوا ال ID مالي، 600 شدة مجانا فقط، وانا راح اعرفكم من الشعبية. راح احط ال description، ال ID مالي بال description، okay، بالوصف. يلا لا تنسون ال like.